عسلامة. اليوم حبيت نحكي لكم على ال cas تاع ولدي. بدات من 2014 وقت اللي جاي. Bon، ولدي عنده manque fleur de croissance، يزرق chaque jour ال HHT. ال problème هنايا مش انه هو معناتها maladie ولا حاجه، ال problème انه ال maladie نتاعو عطاتو حاجة plus في حياته، اللي هو عنده نفس ال point commun بينه هو وميسي. ولدي كوارجي من الصغرى، ملي معناتها ملي عمره عام. Bon، الطبيبة شجعتني، هي اللي معناتها شجعتني باش انا نحكي على ال cas نتاعو في ال social media، باش معناتها ن proposer معناتها على الجمعيات وعلى الكل. ولدي تويكا معناتها 2014، donc مواليد 2014، donc عام الجاي testé. نحب معناتها كيفاش نقترح عليكم معناتها ان تاخذوه en charge، سواء معناتها في تونس سواء برا. Bon، انا باش نهبط له فيديو وتشوفوه هو كيفاش، وبالفيديو تنجموا تحكموا عليه. راه ال maladie اللي عنده معناتها كانت له كيف حافز كبير باش انه يقدم. ساعات يقولوا معناتها الكوارجين لازمهم يكونوا طوال، لكن هو بالحق كي تشوفوا الكور تحس فما حاجة تربط بينه هو وميسي في كل شيء، في التصرفات، في الكوره، في ال terrain. ونخلي لكم انتم معناتها باش تحكموا بعد ما تتفرجوا في الفيديو. كهو تو نجم نقول لكم كان bye bye، نخليكم مع يحيى، تو هو يعرفكم على روحه. يحيى، احكي شويه. سلام، أنا اسمي يحيى بكير، 2014، نقرا سنة رابعة، عمري 9 سنين. من صغير مغروم بالكورة ونحب ميسي، ديما نتبع فيه. كيف ما قلت لكم، عندي معدلات باهية، متربي ونعرف نكور بالقدا. وانا توا نلعب في ودادات النقل التونسي تابع خدمة با، هما قاعدين تو يريقلوا فيا باش نعمل مستقبل كبير وباهي، ونترينا natation، في قرايتي باهي، ومن الصغير نحب ميسي، ديما نتبع فيه، وغرامي كان الكورة، ونحب نطلع joueur كبير باش نشرف الراية التونسية. عمل 2 ans académie زاده مع ال coach امين. هو عنده راهو زاده كيفاش فضل كبير، هو اللي لمسهولي بالقدا، وان شاء الله زاده حتى كي دخل هنايا ما عاملين معاه كان باهي. وبقدرة ربي انا حاسه اللي بكم انتم باش نوصل معناتها للحلم نتاعي ونتاع ولدي، معناتها على خاطر انا نشجع فيه ونحب زاد انتم تشجعوه. نحكي انا تويكا مع البقلاوه، مع التراجي، مع الافريقي، مع الكل، فهمتني، باش ياخذوا لي ولدي en charge. معناتها ما نحبش نلتجا اني انا نخرج بولدي لبرا، خاطر نحسوا اللي هو كنز لتونس، ونحسوا باش يعطي le plus معناتها لتونس. وديما ندور ونرجع ونقول لكم اللي انا نحب نوصل صوتي وصوت ولدي، وديما عندكم انتم choix. انا ال coach نتاع يحيى بكير. هو قبل الكوره، قبل كل شيء، هو طفل متربي وباهي وعنده des qualités باهيين، وان شاء الله ربي يعطيه الوقت الطيب ونتصور باش يكون joueur باهي في المستقبل ان شاء الله. رد بالك، شوت شوت. يتنافسوا كورة، يرقدوا كورة، يفيقوا على كورة، يمشيوا يقراوا بالكورة، حياتهم كورة، يتزوجوا بالكورة، يجيبوا أولاد كورة، يحبوا الكورة ويموتوا في كورة.